ظل ظل ظل. ايش اسمك؟ خبروك ايش هذا المرض؟ خبروك ايش مرضك؟ ما علم. ما يقولون. من امتى ما عيرت رحت اسوي التحاليل؟ صار لي. اذا المشكلة طولت معك صار انه تزوج وتشتكي انه حد وغير صار. طلال وحكيمه وحليمه ومحمود عبد الرزاق. اي والله اي حبابتك من عيونك يا ابو طلال الساعة وطيب. غايتي تشيل سنونها. هيك السيروكان. يعطيكم العافية ونتشكروا، الله يوفقكم ان شاء الله، وين ما الله يسرى معاكم، وانتم ولادنا وانتم ولادنا وانتم وطننا. الله يوفقكم، الله يوفقكم. أشكر زيارتكم وأشكر طيبكم وأشكركم دائما وأبدا. عين بنتي فجأة طلع بيها نقطة، والله جمعنا مصاري من أبوي من حدا وعطاني، يوم ردنا ننزل ما خلوني داعش، ممنوع النساء تنزل إلا معاكم محرم، ومحرم ما بي حدا، حماي ما خلاني وأبوي هالعاجز ده ما يقدر ينزل يضل معي نهار، ولا حول ولا قوة، ولا ما صرفنا المصاري وقعد والله. نحن من أهالي قرية التفاحية، نحيي ونشكر مشفى الشهيد ساري لليبكة على معاناتهم للأطفال، يعني معالجة الأطفال وهاي، يعني والحمد لله إنه الله رايح عنا الظلم. نشكرهم، نشكر كل الشباب اللي جاهدوا بهالمنطقة على حماية المنطقة وحماية كل شيء، والحمد لله يعني عايشين بأمان وستر الله. كنا هي المرة ما يخلوها تطلع، يزموه كلها أسود، وما يخلوها لا نروح لا قاد لا قاد، حتى على البيت الولاد ما يخلوها تنزل، الزلم ما عاد يخلوها إلا على الشدادي، حتى النسوان يخلوها تنزل على الشدادي، وحتى فجروا الخزان اللي عند المقطوع كان تبع المي، فجروه راحوا خربوا فجروا. شباب يا جو بس يشوفوا. وسيارات وتروح وتجي، يظلون يعني فشك طايشه وقنابل طايشه كلها تجي علينا.